عسلامة، شنو احوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد باش نوريكم وباش نحكي لكم على الحاجات اللي شريتها من باريس. Donc انا اول مرة نمشي لباريس وتو مزدت كي روحت قلت هيا خلينا نصور الفيديو مادامني سخونة باش هكاك نجم نديباليهم ونستعملهم الحاجات اللي شريتهم. Let's get started. هذه اول مشيه بالنسبة ليا لباريس، قلت لكم عندي عام في فرنسا وهذه اول مشيه نمشي لباريس. الحقيقة عجبتني على الاخر وصورت فيديو ان شاء الله باش تكون vlog، mais juste puisque الوقت معناها كل شيء، donc je préfère نخليها الفيديو هذه المرة الجاية، الجمعة الجاية ان شاء الله. والجمعة هذه نوريكم juste شنو شريت. donc انا شريت ثلاثة حاجات matériel معناها ملموسة نجم نوريهم لكم، و trois expériences ان شاء الله باش نحكي لكم عليهم في الفيديو هذيا. Qui dit Paris donc الشانزليزي. الشانزليزي الحقيقة كل شيء موجود، و surtout كل شيء غالي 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 وكل شيء لوكس، معناها تلقى كال Cartier، Chanel، Dior، Lancôme، Guerlain، اللي تحب عليه معناها موجود. بالطبيعة اللي يحب الحاجات هذوما نتصوروا يلقى جو على الاخر. انا الحقيقة déjà ما عنديش ال budget ويزيد مش جوي برشا معناها، mais فما boutique Disney غادي زاده، et donc قلت نجي للشانزليزي وما نشري شيء، non non non. Donc شريت من ال boutique Disney، déjà تنحط لكم برجولية top طيارة البوتيك على الاخر. انا en fait عندنا بوتيك لهنا في ال sud كانت قبل في ال village des marques، نسيت شنو اسمها البلاصة نتاع ال village des marques، تو نحطها لكم حاسيلو، mais سكرت عملت déstockage وسكرت مال الزهر حاسيلو. Donc رصات لي مشيت لهذيا donc ميكيات وفازات، donc نصور ظاهره الفازة شنو هي. Donc شريت des mugs، شريت حليب به. اول حليب هو هذيا فيه فازيت هكايا ومارفل وتحفون. انا عجبني الحقيقة، امي قالت عليه معجرف mais انا عجبني الحقيقة وحسيته original. En plus حسيته à l'image نتاع les champions، مش champions، les héros نتاع Marvel. Donc حسيته مزيان على الاخر، فيهم هاو les détails برجولية تحفونين على الاخر، مزيان حسيته محلاه. تو باهي هذيا 15 euros، bon مش رخيص mais bon الحقيقة هاني قلت لكم انا puisque مانيش في اللوكس والفازات هذوكم، mais voilà. وال boutique الحقيقة قد ما نحكي لكم ياسر ياسر مزيانه، قداش عجبتني وبصراحة. الثاني اللي هو هذا، واللي هو هذايا كان صدقني ربي ماهوش édition limitée، هذايا normalement في l'édition permanente normalement تلقاوه معناها كان تحبوا عليه. والحقيقة مزيانه، en plus ال couleur نتاعو كل حسيتها مزيانه ومربع هكا حسيته original. الثاني اللي هو بالنسبة ليا ال coup de cœur اللي هو تاران، il est trop beau تاك، en plus changeant. هذه نتاع Hocus Pocus، منعرفش كان تعرفوهم الديزني هذيا، donc نتاع des sorcières وكل، و puisque توا ال période نتاع هالوين بالنسبة ليهم، donc وقتو وفي بالي هذا في l'édition limitée. الحقيقة حسيته مزيان على الاخر، عرفت كاينو chaudron معناها وكل حسيت قال شنو هاك شريته من شانزليزي. نوريه لكم toute façon انا je vais les déballer، واليوم باش نعمل فيهم الترونجيه نتاع المرة اللي فاتت اللي بعثتي لي يومي voilà. و en plus الحقيقة راهو معناها باللار هيا الوحدة hop، et donc صراحة حسيته مزيان على الاخر. Voilà donc هذوما زوز خديتهم من Disney shop نتاع الشانزليزي، هاكا juste pour marquer le coup معناها هاكا شريت حاجة من الشانزليزي، كل قدير وقدره. نتعداو للحاجة الاخرى كالعادة بالطبيعة. مشيت donc لباريس شريت المانيات اللي هي باش تحطها في ال frigidaire. Donc هذه حسيتها كيتش على الاخر، mais bon ما فماش الكل تحسهم هكايا، فيها هاكا l'Arc de Triomphe، فيها Tour Eiffel، فيها ال Moulin Rouge. Donc voilà نتعداو تو الاهم بالنسبة ليا انا، هذوما الكل هما حاجات juste des souvenirs هكاكا اللي هما les expériences. عملت 3 expériences بصراحة طيارة. انا مشيت juste معناها في ال week-end، مشيت بنهار الجمعة وروحت اليوم معناها نهار الاحد معناها الصباح. Donc عندي juste. معناها الجمعة في العشية ونهار السبت نهار كامل. باهي، donc اول enseigne نحب نحكي لكم عليها اللي هي انجلينا. هيا انجلينا هذه يا سيدي اكتشفتها بالزهر. À la base كنت نحب نمشي ل enseigne اخرى اسمها ديبوف et اسمها، تنحطها لكم لهنا، اللي هي bien notée على الاخر وقديمه، معناها enseigne قديمة على الاخر، تبيع الشوكولا mais غالية على الاخر. شفت الاسوام حسيلو تكوي، mais قلت bon انا juste باش ناخذ كابتين، معناها باش ناخذ شوية بركه، مش باش ناخذ coffret كبير وكل، juste معناها les dégustations. كي ظهرت لي غالية برشا وبعيدة وتسكر وقتها، ما نعرفش وقتها تسكر بكري وكل، donc قعدت نفركس ولقيت هذه، طحت عليها بالزهر معناها، ولقيت كان صدقني ربي 1700 avis، ماخذه 4.6 ظهر لي، حسيلو ماخذه note تحفونه على الاخر هذه انجولينا. وليت صاحبتي الروح بالروح حسيلو. Et donc مشينا لها وهي pâtisserie، معناها نحط لكم تصاور insertion لهنا، تبيع les gâteaux وغاليه غالية غالية غاليه، معناها حاجات لوكس على الاخر. Bon، اني قلت لكم انا الحقيقة راني حضرت معناها un certain budget و je préfère، معناها كل واحد و les priorités نتاعو. فما شكون يحب يمشي كي يتفرهد معناها يمشي يصرف في les parfums، يصرف باش يشري قطعه ذهب، فما شكون يحب المكياج، فما شكون يحب يلبس حوايج de marque وكل. انا الحقيقة راني هاك شفت معناها شريت زوز حلالب، والحقيقة الاكثر بالنسبة ليا ال priorité الاولى نتاعي هي الماكلة و les expériences مع الماكله. معناها مش كان الماكله، نحب الحقيقة نمشي لبلايص معناها هكا raffinés شوية وكل ومش raffinés، الزوز. معناها كي مشيت لباريس الحقيقة حسيت معناها تحسها معروفة بال gastronomie والحاجات اللوكس، معناها في الماكله، في ال pâtisserie وكل، donc حبيت justement tester الفازات هذوما. و donc انجولينا apparemment من 1903 وموجودة partout، ال carte visite بالعاني موجودة donc في باريس. وانا ما نعرفش، en fait انا كي هبطت نسيت صورت راهو كل شيء، صورت لكم كل شيء، ان شاء الله بقدرة ربي تهبط الفيديو وتشوفوا كل شيء، mais ما نتفكرش est-ce que اللي مشيت لها هي، en fait هي مقابله اللوفر، mais لهنا نشوف مكتوبة accès par le musée، donc انا ما دخلتش للوفر، mais فما واحدة في ريفولي، peut-être في ال premier arrondissement، peut-être انا اللي مشيت لها في ريفولي. حسيلو كي وقفت معناها نلقى قدامي يمكن يجي 70 عبد، معناها حسيلو معناها صف طويل طويل طويل. حبيت à la base حبيت معناها ناكل غاديكا على خاطر en fait عرفت تحسها كايني château de Versailles، style نتاع château de Versailles و chocolat chaud وتجيبهم لك في ال vaisselle مزيانه وكل شيء. Mais bon، puisque لقيت صف طويل على الاخر، donc ما خذيت à emporter ومشيت justement في ال parc نتاع اللوفر وكلينا غاديكا، معناها خذينا à emporter وكلينا في ال parc. Mais sinon المرة الجاية بقدره ربي اول ما نمشي باش نريزيرفي ونحب نعيش l'expérience تاع غادي. وحبيت نقول لكم زاده وين موجوده، donc موجودة في ريفولي وموجودة في ال musée du Louvre، donc musée du Luxembourg، boutique BAC، موجودة في ال Galeries Lafayette، Palais des Congrès، موجودة في فرساي في زوز بلايص، وفي ليون، وفي ال international موجوده. وين فما الفلوس من الاخر، موجودة في السعوديه، في البحرين، في الصين، في الامارات، في اليابان، في الكويت، في ال Liban، قطر وسنغافور. شنو خذيت؟ خذيت 3 gâteaux، خذينا 3 gâteaux غاليين، en moyenne 10 اورو معناها ال gâteau. ال mille-feuille حبيت ناخذ ميلفوي ما فهمتنيش المراي، donc ما خذيتش الميلفوي ب 7 اورو ظهر لي. خذيت chocolat chaud، chocolat chaud une tuerie، بنينه على الاخر على الاخر على الاخر. و mais bon انا راهو سهلة على الاخر، معناها تحط لي شوكولاتة ناكلها، معناها مانيش اللي ياسر صعيبة معناها في الواحد، donc mais الحقيقة طيارة على الاخر و expérience عجبتني، malgré اللي مشينا وقت كليناه في اللوفر وكل، mais الحقيقة ça change. Donc هذه انجولينا، هاكا تشيكيوها، نحط لكم كل شيء بالطبيعة في ال barre d'infos، وكان جاتكم l'occasion امشي ولا، على خاطر ظهرت لي هكا مزيانه على الاخر وحبيت نبارتاجي معاكم l'info. L'expérience الثانية هي enseigne زاده موجودة في باريس واسمها Homer Lobster. قبل ما نمشي معناها في مخي هذيا و programmé اني باش نمشي له، يعمل des sandwichs بال langouste وغالي كيف كيف شويه، mais الحقيقة apparemment ابن ساندويتش. Yo, juste حبيت نزيدكم plus de précisions. انا تو قاعدة نعمل في l'editing نتاع الفيديو اللي تتفرجوا فيها، و en même temps نعمل في des recherches باش نحط لكم ال maximum نتاع المعلومات في ال barre d'infos على les enseignes اللي مشيت لهم. وتوا justement اكتشفت، bon انا في بالي mais توا je suis sûre معناها اللي هو donc ال lobster roll نتاعو le meilleur au monde. Donc كاين عندكم ماجي لباري ولا كاينكم انتوما sur Paris، اعملوا عليه طلع، على خاطر franchement ça vaut le coup واحد باش يذوق ابن lobster roll au monde. Voilà, donc تو نخليكم مع الفيديو. Ça change، حاجة جديده، معناها ال goût جديد على الاخر، بنين على الاخر. يعملوه عرفت ال pain معناها pain brioché، ويحطوا فيه ال langouste ويحطوا معاها مايونيز و beurre salé و citron. اللي خديتها انا نسيت شنو اسمها، نحط لكم حسيلو كل شيء ونحط لكم زاده l'adresse في ال barre d'infos وكل شيء. Le prix ظهر لي 18 اورو. والحاجة الباهيه entre guillemets، فما معناها ال size، معناها فما ال normal وفما ال XL، وكي تقول لك XL معناها تزيدك في ال langouste، معناها مش تزيدك في الخبز. فات ال mélange اللي احنا خذيناه chaud froid، معناها ال beurre un peu tiède كيما هي قالت، وال langouste باردة شوية و citron frais هكا. الحقيقة mariage نتاع فازات مزيانين على بنين على الاخر. معناها كان باش تمشيو امشيو معناها بعد ما تضربوا اربع كعبات ملاوي، معناها على خاطر 18 اورو ما يشبعش. معناها انا كي كليتو كنت مستعدة ناكل اربعة اخرين كيف هو، تبارك الله تبارك الله. نتعديو لل troisième expérience اللي هي ختامها مسك، واللي هي احسن واحدة ونشجعكم على الاخر. على autant الاخرين peut-être معناها c'est cher pour ce que c'est، معناها quand même. Angelina par exemple نحكي عليها، نقولش عليها صاحبتي ند بالند انا وياها. Donc Angelina, donc salon de thé de luxe وكل شيء، نحكيو على un gâteau ب 10 اورو. الاخر lobster sandwich، معناها هذاك نحكيو على كسكروت صغرون قد هكا ب 18 اورو. وهذايا باش نحكيو على ابن بيتزا في العالم. كي نقول مش انا حطيتها في العالم، هو champion du monde نتاع البيتزا en 2019, mais puisque نتاع 2020 elle a été retardée بالكوفيد وكل، donc هو actuellement ابن بيتزا في العالم. عمري ما ذقت بيتزا بنينه هكيك، the best of the best بالنسبة لي. اسمه بيبي، وتنحط لكم كيف كيف l'adresse في ال barre d'infos. ماهوش غالي برشا بصراحه، المارغريتا ب 12 اورو. وخذيت en fait، نحط لكم التصاور الكل، خذيت واحده، خذينا واحدة مارغريتا juste باش نتيستيو. ديما في البيتزا ناخذ ديما كعبه مارغريتا على خاطر هذيك تظهر معناها حقيقتها البيتزا، juste tomate وموتزا من الفوق وشوية حبق معناها، mais غاديك معناها تظهر القوة نتاع البيتزا غاديك، خاطر puisque ما فيهش برشا des ingrédients معناها يظهر العور. نعرفوا الواحد به ولا ديما نعملوا له test نتاع المارغريتا. و donc خذيت المارغريتا بنينه على الاخر. هذايا صاحبي بيبي حاسيلو ما يحبش يقص الوحدة نتاعو بك ال rouleau هذاك اللي ينقصوا به البيتزا، يحسها insulte معناها لل pâte نتاعو، donc يقصها بالمقص. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو، ونتقابلوا في الفيديو الجاي اللي هو ان شاء الله باش يكون ال vlog. مازلت ما نعرفش كيفاش باش نعملو، صورت برشا انا في ال week-end هذايا وما مازلت لازمني نلقى كيفاش باش نعمل المونتاج وكل شيء. Peut-être نقسموا على 3 vidéos ولا نعملوا في الفيديو، ça dépend. بالطبيعة ما تنسوش باش تعملوا لي des likes وتعملوا لي subscribe باش تزيدوا تشجعوني هكا نزيد نعمل فيديوهات اخرين. وانا توا ما بقى لي كان نقول لكم تشاو.